خواتاتي لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم وكيف العاده جبت لكم وصفه جديده. غادي ندير معكم الشنيك بالزبيب اللي كنحتاجوا ليه كيلو ديال الطحين فورس، ها هو عندي هنايا، بيضه، فاني، الزبيب للتزيين، خماره معجونه، معلقه ديال الزبده، نص كاس ديال سنيده، 4 كاس ديال زيت المائده، وعندي هنايا الماء دافي باش غادي نعجن. وبالنسبه اللي بغى يعجنها بالحليب يعجنها، انا كتعجبني بالماء دافي وكتجي احسن من ديال الحليب. المهم غادي نبداو دابا على بركه الله. غادي نبدا ببيضه، غادي نزيد لها 4 كاس ديال الزيت، نص كاس ديال سنيده، وغادي نخلي منه شويه باش غادي نديرو يذوب مع الخميره، وغادي نخليهم شويه يتفاعلوا بعضياتهم وعاد نزيدهم على المقادير اللي عندي هنايا. بالنسبه لهاد الخميره غادي مع الماء دافي وسنيده غادي نخليهم على جنب، غادي نغطيهم شويه ومن بعد نكمل الخليط ديالي. كيف ما قلت لكم غادي نكمل هادشي اللي عندي هنايا. غادي نخلط، غادي نزيد عليهم الزبده معلقه كبيره، نزيد الفاني، وغادي نخلط. صافي وغادي نديرهم يتعجنوا، وخاصني ندلكها مزيان. من بعد غادي نوريكم العجينه كيفاش كنخليها. جمعتها هانتوما كتبقى قاصحه. دابا غادي نخليها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها وعاد نرجع معاكم. من بعد ما خمرت العجينه هانتوما هي ضاعفات. دابا غادي نحيد من هذيك الهواء، كنحاول نحيد من هذيك الهواء كامل اللي فيها. صافي وغادي نقطعها دابا باش نخدمها. كيف ما كتشوفوا قطعتها لستة ديال الكويرات، يكونوا تقريبا قد ها هما 6 ديال الكويرات. دابا غادي نطلقهم. غادي نحاول ما نديرش الطحين بزاف. انا بديت كنطلق العجينه، غادي نطلقها مزيان، نخليها رقيقه ونطلقها على شكل دائري. وعندي هنايا الزبده ذوبتها باش غادي نطلق بها. ها هي العجينه ديالي طلقتها خليتها رقيقه. دابا غادي ندهنها بالزبده اللي ذوبت.
احسن انكم تخليوها تبرد باش ما تقطعش لكم العجينه. هذيك اللي دهنتها خليتها على جنب، ودابا غادي نعاود بنفس الطريقه عجينه واحده اخرى حتى هي غادي ندلكها. هي ساليتها بالدليك وغادي ندهنها بالزبده. وغادي نبقى مستمره حتى نكمل العجينه كامله اللي عندي. بالنسبه لهذيك اللي دهنت درتها فوق العجينه الاولى. درتهم وحده فوق وحده. دابا غادي نعاود نطلقهم. كندير واحد شويه ديال الطحين من الفوق غير شويه ماشي بزاف، ونطلقها مزيان. ديال مايزينا غير شويه ماشي بزاف. دابا غادي ندير الزبيب بهذه الطريقه هذه. ولا بغيتو تزيدوا حتى كاوكاو مهرمش كيجي فيها زوين. انا نزيد شويه ديال الزبيب صافي. زدت ليها واحد شويه ديال الزبيب. دابا غادي نلويها. لويتها وقسمتها على جوج باش ما تجينيش غليظه بزاف. نعاود نلوي الثانيه بنفس الطريقه. كنحاول نقادها باش كنجيب العجينه قد قد.
البطاطا اللي غندخلها للفران. درت عليها ورق الفران. دابا غادي نقطع الشمر ديالي. كتجيبوا موس يكون كبير باش يساعدكم في التقطاع، وكتقطعوه على الحجم اللي بغيتو. بغيتو تكبروهم اولا تصغروا. نجيب اللاطه وغنديرو فيها وغادي نضغط عليهم بكف يدي بهذه الطريقه هذه. خلطت واحد البيضه هنايا غادي ندهنهم بها. وها هو الشنيك ديالنا من بعد ما طاب. ها كيفاش كيجي غزال. كنتمنى انه يعجبكم. وانا غادي نقطع معكم وحيده باش تشوفوا كيفاش كيجي. هانتوما ها كيفاش كيجي من الداخل، كيجي مورق. وهنايا كنسالي لا فيديو ديالي وكنقول لكم شكرا لكم، شكرا بزاف على التعاليق الزوينه اللي كتخليو لي. كنفرح بزاف ملي كنقراهم. وهنايا كنقول لكم مع السلامه الى فيديو جديد ان شاء الله. وكالعاده ما تنساوليش التعاليق ولي لايك، واللي مازال ما تابونا تهبط تابونا عندي وتضغط على الجرس باش يوصلها كل جديد. والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديده. مع السلامه.